أهلا وسهلا بكم. الحقيقة بيعتبر الإشباع الجنسي من أحد مرتكزات الحياة الزوجية السعيدة، وأغلب المشاكل الأسرية من طلاق وخيانة وبرود عاطفي وعنف الحقيقة بترجع في الأساس إلى صعوبات في تعبير عن هذا الأمر. وإن شاء الله سبحانه وتعالى أكلمكم عن هذا الموضوع بالتفصيل في هذه الحلقة. أنا الدكتور أحمد كمال، استشاري معامل الأطفال الأنابيب في إنجلترا، وبكلمكم في السلسلة دي عن الصحة الجنسية. أهلا وسهلا بكم مرة تانية. السلام عليكم ورحمة الله. أتمنى من ربنا في أول الحلقة أن يوفقني في الحديث عن هذا الموضوع دون أن أتلفظ بأي كلمة أو لفظ يؤذي أسماعكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق. التعبير يا أخواني وأخواتي عن الشعور بالرغبة والنشوة الجنسية ضروري جدا لسلامة واستمرار الحياة أو العلاقة الحميمية بين الزوجين بشكل صحي ودائم التجدد. وأنا الحقيقة أعني بده إيه هي أشكال التعبير عن الشعور بالرغبة. أحد هذه الأشكال أخواني وأخواتي الفضليات هو إظهار الرغبة الجنسية بشكل صريح وواضح، كالتحرشات والمداعبات الجسدية واللفظية، طبعا بشكل رائق، وده ما بين الزوجين يعني. أو شكل آخر إغراء الزوج عن طريق ارتداء الملابس المثيرة، استخدام العطور اللي بتملأ الجسم برائحة منعشة ولطيفة، إظهار درجة الإشباع أثناء العلاقة نفسها، أو إشعار الطرف الآخر بقوة الإشباع والاستثارة الجنسية. ده بيكون عن طريق الإيحاءات والإيماءات اللفظية كالآهات والحركات الجسدية يعني. ولكن من المؤسف ان نسبة كبيرة الحقيقة من النساء المتزوجات بيشعرن بالخجل او الخوف من اظهار هذا الامر، من اظهار درجة اشباعهم الجنسية، وده بسبب اما الشعور بالاحراج والقلق من تشوه صورة الذات امام نفسها اولا قبل ان يكون قبل زوجها، الخوف من انتقاد الزوج او تقليله من شأنها او من قيمتها. الحقيقة الاعتقاد الخاطئ أو والمفهوم غير الصحيح عند الكثير بأن المرأة المتزنة والشريفة والعفيفة لا تصدر أهات اللذة ولا يظهر عليها ولا تظهر رغبتها الصريحة في هذا الأمر. وبصراحة هذه الحلقات أساسا تم عملها مخصوص لتصحيح هذه المفاهيم الكثيرة. فلذلك إخواتي الفضليات، كثيرا ما نرى الأزواج بتشتكي، الزوج يشتكي أن زوجته لا تأبى وتمتنع عن أن تظهر درجة سعادتها خلال ذروة الإشباع الجنسي. الزوجة فتتهم الزوجة على أنها باردة، ما تستجيبش مع زوجها، ثم نكتشف من خلال المقابلة والحديث معها أنها بالعكس هي بتستمتع بالنشاط الجسدي الجنسي، لكنها بتعتقد أن إظهار تلك الرغبة بيعتبر الحقيقة قلة أدب أو عدم تربية أو سلوكيات لا تتناسب أخلاقيات المرأة الصالحة، فتكتفي بالوصول إلى النشوة في صمت تام. وأحيانا بيضطر الزوج لسؤالها سؤال مباشر: هل إذا ما كانت وصلت إلى درجة الإمتاع والإشباع الجنسي أو لا؟ وأحببت الحقيقة قبل ما أشير وأسترسل في هذا الموضوع أن أحيانا يحصل العكس، أن الزوجة قد تلجأ لأنها تظهر أنها يعني وصلت إلى النشوة وإلى هزة الجماع، وتمثل هذا بإتقان الحقيقة شديد، في حين أنها لم تصل أبدا، ولكنها بتعمل كده إرضاء لزوجها حتى لا يعتقد أنها باردة جنسيا وأنها لا تتجاوب معه مع نشاطه يعني الجنسي، وهي في الحقيقة لم تصل أبدا إلى درجة الإشباع. وأنا هنا الحقيقة حابب أهمس في أذن الأزواج بضرورة حرصهم الحقيقة على وصول زوجاتهم إلى درجة الإشباع والنشوة والصبر عليهم، لأنهم الحقيقة بياخدوا وقت أطول من الرجال. ده أمر لازم يكون واضح. الزوجة المرأة بتأخذ وقت أطول من الرجال في الوصول إلى النشوة وإلى نشوة الجماع وإلى هزة الجماع. دي طبيعة تكوين المرأة يا إخواني وأخواتي. إظهار مشاعر اللذة في هيئة عبارات لفظية أو حركات جسدية بيعتبر عملية مهمة جدا لتعميق مشاعر الود والمتعة بين الزوجين. هتكلم معاكم بصراحة أكثر. إحنا في جميع مراحل حياتنا العادية بنستعمل ألفاظ معينة بنميل إلى استخدامها للتعبير عن سعادتنا. الآهات دي كلمة عادية جدا بنستخدمها في حياتنا اليومية. والله ده أكل جميل، والله دي سيارة جميلة، شيء بديهي طبيعي، فما فيش أبدا حرج إن احنا نستخدم هذه اللفظة. أما في المقابل بقى
الامتناع عن إصدار هذه التلميحات والإيماءات اللفظية خلال العملية الجنسية، فده الحقيقة بيرسل رسائل سلبية إلى الطرف الآخر. بيعني ببساطة الآتي: إن السيدة أو المرأة بتكره العملية الجنسية، في رفض للطرف الآخر، عدم الشعور بالراحة والاطمئنان خلال هذه العلاقة، وزي ما انتم شايفين كلها رسائل سلبية. المباشرة الجنسية الفعالة بتتطلب إخواني وأخواتي الفضليات هذا التفاعل الإيجابي المشترك بين الزوجين، وما يجبش أبدا أن الزوجات الفضليات أن يشعروا بالحرج من ترجمة هذا التفاعل إلى إشارات وإيماءات وألفاظ تعبر عن هذه اللذة والنشوة الجنسية. والحقيقة أن كثير من المشاكل الجنسية بتبدأ عندما نبتدي ننظر إلى آهات النشوة الجنسية والإيحاءات اللفظية وهذه الأمور بصورة رسمية متحفظة محاطة بكثير من الخجل والتردد. والحقيقة أن كثير من الأبحاث النفسية في مجال الجنس والعلاقات الحميمية أظهرت أن أهم أسباب سوء التوافق الجنسي هو امتناع الزوجة أو الزوج طبعا عن إظهار آهات المتعة والنشوة الجنسية والتصرف بطريقة نمطية رسمية أثناء العلاقة وأثناء المعاشرة. بنلحظ ده أكتر مع التقدم في العمر طول مدة الزواج وتعود الزوجين على بعض وجعل الأمر روتين وفقط. الخلاصة يا إخواني وأخواتي الفضلات عشان ما أطولش عليكم، لابد من التعامل مع العلاقة الحميمية كغريزة أساسية زي غريزة الجوع والأكل والعطش وهكذا. لا حرج بتاتا في التعبير عن النشوة في صورة عبارات أو سلوكيات، ليس هناك حرج ما بين الزوجين. كل هذه الأمور لا ينتج عنها إلا تمتين العلاقة بين الزوجين، تثبيت الحب بين الزوجين، وتقليل الخلافات الزوجية. ربنا يسعدكم يا رب. أتمنى أكون غطيت الموضوع بدون أن أتلفظ بأي لفظ يؤذي أسماعكم. ما تحرموناش من لايك والشير، ونراكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله.